4 طيور مغردة. يوجد غراب بين هذه الطيور. هل يمكنك إيجاده؟ هل ترى شيئاً مختلفاً جداً في واحد من هذه الطيور؟ لنلقي نظرة. هذا الطائر أحمر. هذا الطائر أحمر أيضاً. هذا الطائر أحمر أيضاً. هذا الطائر ليس أحمر، إنه أسود. هذا الطائر هو الغراب. لقد وجدناه. لدى الغربان صوت مختلف عن أصوات الطيور الأخرى. اسمع. إنه غراب غاضب.